قبل ما نبدأ فيديو النهارده حابب اقول لكم صلوا على النبي. فيديو النهارده هيكون الحلقة السابعة من حكاية تلمة سارق القدرات، وبنبدأ حلقتنا مع ياسكو وهو بيقول لريو خليك جوه البيت عشان هنا خطر، وريو بيكون زعلان من الكلام اللي ابوه قاله له امبارح، وياسكو بيهون عليه وبيقول له ابوك قال لك الكلام ده كله عشان مصلحتك انت. مستوى الوحوش اللي جوه الحاجز الاخضر مستواها بيتراوح ما بين 26 وبين 50، وانا مش بقول لك الكلام ده كله يا ريو عشان احبطك. الوحوش اللي جوه الحاجز الاخضر غير الوحوش اللي في الحاجز الرمادي. الحاجز الرمادي هو مستوى اعلى، ولكن الوحوش اللي جوه مش ذكيه. اما الحاجز الاخضر الوحوش اللي جوه كلهم بيمشوا بذكاء وبقتلوا بذكاء، وده اللي هيصعب الموضوع على تنما. ولما بنروح مع تنما بنتلاقي الوحش خرج له، والوحش ده من المستوى 34 وبيتلقب باسم القائد، وكمان بيعرف يتكلم زي البشر. وبيقول لتنما باين عليك كده انك بتمتلك مهارة استشعار المانع. وتنما بيقول مع عدد الوحوش اللي انا قتلتهم، لكن اول مرة اشوف وحش بيتكلم، وانت من اول ثانية عرفت ان انا بمتلك مهارة استشعار المانع، وانا متحمس لان انا قاتل وحش عقلاني. والوحش بيقول انا مش سامعك كويس، الظاهر كده ان انت بتترجاني عشان اسيبك على قيد الحياة. انا كنت مفكرك قوي في البداية، ولكن انت في المستوى صفر، وانا شايفك دلوقتي عمال ترتعش من الخوف. وتنما بيبتسم وابتسامة مرعبة كده وبيقول له لا انا متحمس بس، ولو تسمح لي بس انا عايز اسالك سؤال صغير. والوحش القائد بيقول له براحتك، طالما دي طلبك الاخر قبل ما تموت فانا ما عنديش اي مشكله. وتنما بيولع من الحماس وبيقول له هو انت بتحس بالالم زي البشر؟ والوحش بيكون متكبر زاد عن اللزوم وبيقول له انت مفكر ان انسان حشره زيك هيقدر ان هو يخليني احس بالالم؟ وبيهجم عليه بانصاله لحد، وتنما في لمح البصر بيكون متفادي الانصال دي كلها، وظهر قدام وشه واداله بنيه في وشه رجعه لورا. وبطلنا بيقول في نفسه مع ان هو خد الضربه ديت ومفروض الضربه ديت تسيبه، ومع ذلك برضه فالمانه بتاعته بتكتر اكتر واكتر. ده حتى الانصال اللي هو بيتلك على ديت بتزداد، ولكن اللي انا اعرفه دلوقتي ان انا اسرع منه بكتير. وفي لمح البصر بيكون ظهر وراه وهو مفعل فئه البرق. واكتر حاجه مضايقه تنما دلوقتي ان القوه الهجوم بتاعته ضعيفه، ولما بيظهر ورا الوحش بينبهر بالسرعه بتاعته وبيقول له انا بشهد لك ان انت سرعتك كبيره، وبالسرعه اللي انت بتجري بها ديت اكيد انت مش من المستوى صفر، ولكن ده برضه مش هيهمني لان انت حشره زي باقي الحشره الباقيين. الفرق الواحد بس ان انت اسرع منهم شويه. وبيهجم عليه بالانصال بتاعته، وتنما بفئه البر بتفاداهم كلهم في ثانيه واحده. والوحش بيكمل في الرغي بتاعه وبيقول له انت بتهجم هجمات كتير، ولكن هجماتك دي ضعيفه، ولو عايز تقتلني بالهجمات الضعيفه ديت فانت هتقعد من دلوقتي للاسبوع الجاي، ولو خدت ضربه واحده من النصل بتاعي انت هتموت. وتنما بيروح عليه وبيديله ضربه في وشه وهو عامل الجدار الجليد على ايديه، وهو بيقول له اخرج شويه بقى انت صدعتني. ولكن بيتفاجئ لان بيتلاقي في نصل من انصال الوحش جاي على شماله، فبيتشكل الدرع الجليد عشان يتصدى والا دماغه هتطير. والدرع الجليد ما بيكونش كافي ان هو يصد الهجمه بالكامل، فبتشيله وبترجع ورا وبيتخبط في الشجره. والوحش ما بيكتفيش بكده بينقض عليه بالانصال بتاعته تاني. وتنما بينط نطه صغيره وبيقدر ان هو يتفاداها. خلينا نشوف اخرك ايها القائد. والقائد بيقول له الكهرباء اللي انت بتتلكها ديت يا دوب بتزود السرعه بتاعتك شويه، وخلينا نشوف بقى الطاقه السحريه بتاعتك هتفضل معاك لحد امتى. وتنما بيلاحظ ان الانصار اللي الوحش ده بيتلك عليه مش مجرد مهاره، لا لو كانت مهاره فكان هو اتعلمها. وبيروح عليه وبيجهز له قبضه تاني وبيقول انا مش فاكر الضربه ديت الكام، ال 28 او ال 29 مش فاكر. والوحش حفظ كل تحركاته فعشان كده بيصده بالانصال. وتنما بيرجع ورا قبل ما الانصال دي تخرمه، والمنى بتاعته بتنزل لحد 97 من 330. وتنما بيلاحظ ده وبيقول في نفسه انا بلغت في استعمال المهارات، وانا لو استمريت على استعمال المهارات ديت فالمنى بتاعتي هتخلص. ده انا لاحظت كمان ان القوه البدنيه بتاعتي بدات تقل وسرعتي بدات تقل، لازم انا اركز اكتر واحط كل قوتي في الهجمات اللي انا هديها له بعد كده. وبينقض عليه بقبضه مشحونه بالرعد، وبيقول لو انا قدرت اضربه ضربه واحده باستعمال البلوره الحاسمه فهيكون اكيد الفوز ليا. وبيخش عليهم وبيضربوش ضربه واحده بس، ده بيضربوا 100 ضربه في ثانيه واحده. وتنما بيلاحظ ان الهجمات بتاعته ديت ما بتعملش اي حاجه مع الدرع الوحش، والوحش بيستغل فرصه ان تنما بيهجم عليه باندفاع وبيوجه النصل بتاعه ناحيه جنبه. وتنما بيشوفوش وبيتصاب بالنصل في بطنه وبيبدا يكح دم من بقه. والوحش بيقول له انت بتندفع قوي ودي حمقه منك. ايه يا صعلوك يا صغير، انت مش قلت لي ان انت تحسسني بالالم؟ فين الالم دي بقى؟ انا مش حاسس باي حاجه، ده انت بتزغزغني. وتنما بيضحك له كده وهو عمال يعاني، والوحش بيستغرب وبيقول له ازاي انت لسه عايش؟ المفروض الناس ده كان يموتك. وتنما بيحضر قبضه من ايده مشحونه بالبلوره الحاسمه وبيديها له وهو مبتسم وفرحان. والنظام بيطلع له باشعار من البلوره الحاسمه المكسوره وبيقول له الضربه القادمه مضمونه لتكون ضربه حاسمه بنسبه 100%. وبيديها له في بطنه والوحش بيرجع دم حرفيا وبيصرخ من الالم. والضربه دي بيكون كافيه ان هي ترجعه لورا لاخر الغابه ويكسر كل الشجر اللي كان وراه، وبيتلزق في اخر شجره وبيقع كده وبيقول لتنما هو ايه اللي حصل؟ انت امتلكت القوه المرعبه دي امتى؟ حتى تنما بيكون مستغرب من القوه المرعبه اللي هو اطلقها ديت، ما كانش متوقع ان الضربه ديت تيجي بالقوه ديت. ومن ساعه ما هو ضرب الضربه الحاسمه ديت وهو بيحس بشعور داخله غريب بان هو راضي ومركز عن الاول، وكمان مستمتع جدا باللي هو بيعمله. وديت اول مره هو يحس
بيحس بالشعور ده حتى الإصابة اللي هو لسه متصابة من نسل الوحش مش حاسس بأي ألم منها تماما، وبيقف قدام الوحش وهو بيبص له بنظرة مرعبة وبيكون مستمتع على الآخر بالشعور اللي هو حسه، وبيتوجه ناحية وش الوحش وبيمسكه من دماغه وبيقول له أنت دلوقتي بتحس بالألم، والوحش بيصرخ عليه وبيترجى إن هو يسيبه يعيش صرخات أي كائن على وشك الموت. وتنما وهو بيحطم رأسه بيقول له وحوش الكارثة اللي أنا قتلتهم قبل كده ما كانوش بيحسوا بالألم ولا بيصرخوا، أما أنت بعقل والصرخات بتاعتك دي بتمزكني من جوه. والوحش وهو شايف النظرات بتاعته المرعبة ديت بيقول له أنت مش إنسان عادي، لأ ده أنت شيطان. وتنما بيفرتك دماغه وبيقتله مرة وإلى الأبد. ونظام البلورة الحاسمة بيطلع له بيقول له ارتفع معدل الضربات الحاسمة بنسبة 1، وجميع الضربات اللي انت ضربتها من قبل البلورة الحاسمة المكسورة هم 4 ضربات، والألم بتاع الإصابة بيرجع له تاني. وتنما بيقول أول ما قتلت الوحش ده الإحساس اللي أنا كنت حاسه قبل كده راح، وأنا بدأت أحس بالألم تاني، والحاجز بدأ إن هو يضعف، معنى كده إن مفيش أي وحوش كوارث تانية. ما فضلش بس غير إن أنا أدمر المسلة ديت عشان ما تخرجش وحوش تانية، وبقبضة واحدة منه بيكسر المسلة ديت، وبيقعد بعد كده وهو مرهق على الآخر والطاقة بتاعته خلصت خالص. وبقول انا ما كنتش متوقع ان المساله دي تكون بالضعف ده، انا كنت متخيل ان هي تاخد مني وقت كبير عم ادمرها، وانا قبل ما ارجع لريو والبقيه انا لازم اشوف حاجه. وبينادى على كلب الموت بتاعه، والكلب الموت بيجي له، وتنما بيقول خلينا نشوفك كبرت ومستواك عالي ولا لا. واول ما وحش الموت بيجي قدام تنما بيلاحظ ان حجمه لسه ما كبرش عن الاول خالص، ولكن بيلاحظ حاجه واحده بس في الاحصائيات بتاعته، ان المستوى بتاعه زاد 3 مستويات مره واحده، والقوه والمرونه 250 والدفاع والمانا 150 ونقاط الحاليه 150 نقطه. والتنما اول ما بيشوف الاحصائيات ديت وبيركز فيها اكتر بتلاقي ان الوحش ده جسمه بيتضخم اكتر في زياده المستوى ولكن ببطء شديد. والتنما بيتساءل وبيتخيل في دماغه الوحش ده بعد سنين وبعد ارتقاء بالمستوى كتير جسمه هيكون عامل ازاي. والحاجز بيبدأ يتلاشى بالكامل بالظبط الساعة 11 و35 دقيقة من أول يوم في النبوءة. واللي بيلاحظ إن الحاجز بدأ يتلاشى هو ريو يوسكي، وريو بيفرح على الآخر والحاجز بدأ يتلاشى، معنى كده إن تنما خلاص قضى على جميع الوحوش وقضى على المسلة. ويوسكو بيكون مصدوم ومبهور من تنما وبيقول تنما قدر إن هو يقتل كل الوحوش اللي داخل الحاجز الأخضر في 10 دقايق بس، والصدمة الأكبر إن الوحوش اللي جوه عقله، فأنت إزاي تقتلهم في 10 دقايق بس؟ ونرجع تاني لتنما وهو خلاص هيفقد الوعي، فعشان كده بيأمر كلب الموت إن هو يشيله على ظهره ويودي ناحية ريو بالظبط. واول ما بيشيل تنما بيزقر في المكان والزر بتاعه ده بيوصل لحد ريو هو يجي ويجيب ولد صوت وحش ازاي يبقى في وحوش ثانيه وتنما حاطم الحاجز الاخضر، وبيواجه كلامه ريو بيقول له خش البيت دلوقتي. وريو بيعرف ان هو سمع الصوت ده قبل كده، واللي بيضحك عليهم ده هو كلب الموت اللي بيكون ظاهر في المكان. واول ما بيشوف ان كلب الموت ظاهر في المكان بيهجم عليه بالسلاح بتاعه وخلاص هيشيل دماغه. وريو بيلاحظ ان كلب الموت ده هو نفس كلب الموت بتاع تنما، فعشان كده بيزعل يوسكو بيقول له لا ده كلب تنما، وهو بيوقف على اخر لحظه قبل ما يشيل دماغه بالسلاح بتاعه. وكلب الموت بينزل تنما من على ظهره تحت انظر يوسكي هو وريو. ويوسكي اكتر حاجه صدمه ان ازاي في واحد مهنته هي كسر النظام ويقدر ان هو يستدعى ارواح عادي. وريو اول ما بيشوف تنما واقع على الارض ومغمى عليه بيكون قلعان عليه وبيروح عليه عشان يطمن عليه، وتنما ما بيكونش فقد للوعي بالكامل. واخر كلمه بيقول لريو قبل ما يغمى عليه سيبنا استريح شويه. وريو اول ما بيشوفه غمض عينيه بيفتكر ان هو مات وبيبدا يصرخ ويعيط، ويوسكي بيجي له وبيقول له بطل العبط اللي انت بتعمله ده لسه هو ما ماتش. وبيرجع الامل تاني لريو بيقول له انت بتقصد ايه؟ ويوسكي بيقول له الاصابات بتاعته دي مش خطيره لدرجه ان هي تموته، بس لو سيبناها فتره اكتر من كده فهو ينزف ويموت. انت معاك يا ريو عنصر شفاء نادر، عالجه دلوقتي بقى قبل ما يموت. وريو بيدخله جوه البيت وبيعالجه بالعنصر النادر، ولكن العنصر ده مش هيكون كافي برضه ان هو يشفي بالكامل. وريو هو واقف جنب تنما بيقول في نفسه انا مستخدم عنصر الرياح، وحاله الاحصائيات بتاعته بتطلع بيكون من المستوى التاسع. التاثير بيقدر ان هو يقلل قوه مهارات الهجوم اللي معتمده على عنصر الرياح للنص، وكمان عنده مهاره شفاء يقدر ان هو يشفي اي حد بعنصر الرياح. وريو بيقول في نفسه انا عمري ما استخدمت المهاره ديت قبل كده، ولكن صاحبي دلوقتي في وضع حرج، فانا لازم اجيب اخره واستخدم المهاره ديت بكل ما عندي. وبالفعل بيبدا يستخدمها، والمهاره ديت اسمها نسيم الشفاء من الرتبه سي، وبيبدا بالفعل ان هو يشفي تنما. هو بيظهر على ملامح تنما الالم، ولكن ما نعرفش اللي بيحصل معاهم تاني لان بنتوجه ناحيه المسله اللي نزلت، وبيحاول تحاجز ارجواني بينزل عندي بيت المعلم مندو. ولما بنروح مع المعلم مندو بنتلاقي في شخص خرج بره الحاجز دوت واترمى في الشجره اللي عند مندو، والشخص ده هو المستيقظ كي اللي كان هيدافع عنهم. وجي اول ما بتشوفه بتوجه ناحيته على طول بتستدعي الوحش الروحي بتاعه
وبتقدش فيه. وجهه لما بتسأله هو قضى على الوحش اللي جوه ولا ايه، هو بيفتكر الوحش اللي سبب له الخطر ده وبيجي له صدمه عصبيه وبيقول اهربوا اهربوا وامشي من هنا بسرعه. ولكن خلاص فات الاوان، الوحش اللي ضربه بيقدر ان هو يتجاوز الحاجز وبيخرج كمان عليهم وهو غضبان. الاسم بتاعه هو محارب التيران من قبيله التيران، المستوى بتاعه هو 81. والمونكسكي بيقول للمعلم اهرب من هنا بسرعه يا معلم مندو، الوحش ده ما فيش اي حد يقدر ان هو يقف قدامه. والوحش التور بيكون من نوع العاقل وبيقدر ان هو يتكلم وبيبص على المعلم كده وبيقول له انت لبسك غريب، الظاهر كده ان انت هو المعلم مندو اللي انا بدور عليه ومهمتي ان انا امسكك يا معلم. وبيواجه كابتن ناحيه المعلم وخلاص القبضه دي هتقتله وتدمره. وبنعرف منه ان اللي جابه هنا هو الشيطان انشيكوما، واحد من اسياد الشياطين الثمانيه. وبالفعل الوحش التور بينزل عليه بالقبضه وبيعمل انفجار في المكان، والناتج عند الضربه ديت بيروح ناحيه جيها، وجيها بيكون مصدومه على ابوها. والمونكسكي بيكون عارف هو ايه اللي حصل كويس، وهو بيقول خلاص المعلم مندو مات. ولما الغبار بيتشال بيروح عند المعلم مندو ما بيكونش حصل له اي حاجه، وبيقول له انت اتاخرت يا هايتن. وهايتن بيكون ظاهر في المكان وهو مفعل الهاله بتاعته وبيصد الضربه ديت بمجرد ايده بس. وبيبص المعلم كده وبيعتذر له لان هو اتاخر، ولو كان اتاخر شويه فكان المعلم مات. والطر الهايج ما بيخلوش يكمل وبيقول له ما اعرفش انت جيت منين وصديت الضربه بتاعتي ديت ازاي، ولكن اللي انا اعرفه دلوقتي ان انت هتموت. وبيوجه القبضه الثانيه ناحيه وشه. والمونكسكاي بيقول له يا سيد هايتن اوعى تفقد حذرك خالص والا هيقتلك. وهايتن هو كمان بيجهز قبضه من ايده وبيوجهها ناحيه الوحش ده، وفي لمح البصر بيكون قسمه نصين وطير دماغه خالص وموته بضربه واحده بس منه. وده اللي بيهزم جميع اللي موجودين من ضمنهم المونكسكاي اللي بيقول هي ديت قوه المنقذ الخاص اللي المعلم من دول اللي كان بيتكلم عليها. ولما انا شفت قوه واحد من المنقذين الخاص عرفت ان دول مش مجرد بشر عاديين، لا ده دول وحوش مفترسين. وجهه بتفرح على الاخر بتقول له يا سيد هايتن انت قدرت ان انت تجدع لي بضربه واحده، احنا كده خلاص مش هنواجه اي وحوش تانية. وهايتن بيقول لها لا انت بتقولي ايه، ده لسه الوحوش الحقيقيه لسه هتظهر. والحاجز الارجواني اللي كان قدامهم بيتحول الى حاجز لونه احمر الساعه 11:40 دقيقه بالظبط. ولما بنخش داخل الحاجز الاحمر بنتلاقي في وحوش عملاقه كتير ووحوش قويه، وفي واحد من الوحوش ديت بيتكلم، والوحش ده اسمه ملك الشياطين اللهب من المستوى 37. وبيكلم واحد من الشياطين التانيين وبيقول له اتفرج بقى على سيدنا انشيكوما وهو بيلعب بالبشر كوره. والشيطان اللي بيتكلمه ده هو الشيطان الابيض من المستوى 49، ولكن هو ما بيقدرش ان هو يتكلم وبيصر كده وبيأكد ان هو موافق الرأي. وملك الشياطين اللهب بيفهم عليه وبيقول له خلاص انا فهمتك. وفي شيطان تاني بيظهر من وراهم وبيقول له ما تعملش اي حاجه خارج المهمه، انا عارف وانت عارف لو احنا ما عملناش المهمه ديت باكمل وجه فانت عارف ايه اللي هيحصل فينا من السيد انشيكوما. هو اللي بيتكلم ده هو الجنرال الشيطاني ملك التيفل كاريس، المستوى بتاعه هو 87. وملك شياطين اللهب بيقول له يا جنرال هو السيد انشيكوما دخلنا في الحاجز ده، فممكن هو كان يختصر علينا المكان ويودينا مكان الهدف بالظبط. والجنرال بيقول له انا ما اعرفش، بس الحاجه الوحيده اللي انا اعرفها هو دخلنا في الحاجز الاحمر ده، والحاجز الاحمر ده هيجذب البشر الاقوياء وده هيسهل مهمتنا، احنا الثلاثه نخرج من الحاجز والسيد انشيكوما يفضل هنا ويجذب البطل الاقوياء ناحيته ويعطلهم عما نخلص احنا المهمه بتاعتنا. وشيطان اللهب بيسال الجنرال هو انت تعرف مكان المهمه بتاعتنا؟ والجنرال بيقول له لا انا ما اعرفش، بس السيد لينغا هو يعرفنا بالعين الشيطاني اللي هو زرعها في وسط البشر، وما تفكرش ان السيد لينغا بقوته وعظمته ديت ما يعرفش ايه اللي البشر بيعملوه. بالعين الشيطاني اللي هو زرعها في واحد من البشر ديت هو شايف كل حاجه بتحصل في العالم البشر، والعين ديت في نفس الشخص اللي احنا بنستهدفه. واللي بتظهر ظاهره غريبه قوي يا صديقي ان تنما بطلنا وهو راقد على السرير بتظهر العين الشيطانيه ديت في واحده من عيونه الاثنين. هو ما بنعرفش ايه اللي بيحصل مع تنما تاني لان بنرجع تاني مع الشياطين الثلاثه اللي خرجوا من الحاجز الاحمر. وملك شياطين اللهب وهو ماشي في طريقه في واحد من البشر بيعترض طريقه فبينفخ عليه، والنفخه دي بيكون كفيل ان هي تحوله لرماد. بقول انا ما كنتش متوقع ان البشر بالضعف ده بمجرد بس بهجمه واحده بس مني قدرت ان هي تحوله لرماد. وبيروح ناحيه الشيطان الابيض، والشيطان الابيض بيكون عامل الواجب كويس جدا مع البشر. وملك شياطين اللهب بيقول له لو خلصت المعجنه اللي انت بتعملها ديت تعالى ورايا يلا عشان نكمل في وجهتنا. والشيطان الابيض بيشيل ايده وتحت ايده بيكون في واحد مفعوص. وشيطان اللهب بيقول له بالراحه شويه على البشر مش حملينها. وهم واقفين بيتناقشوا مع بعض بيتلاقوا صوت جاي من ورا، الصوت ده بيكون صوت بنت بتقول لهم ازاي انتوا وصلتوا هنا ومفيش اي حواجز قريبه. وشيطان اللهب بيبص لها كده وهو مفعل كره اللهب على ايديه وبيقول الظاهر كده ان في فريسه تانيه ليا وانا هقتلها دلوقتي. والبنت دي بيكون عماله تعيط وما بتكونش عارفه تهرب ازاي، واللي بينقذ ده هو الجنرال اللي بيجي من ورا الشيطان اللهب وبيقول له لا ما تقتلهاش. وشيطان اللهب ما بيوافقش الراي وبيكون خلاص رايح عشان يجدع
عليها. فالجنرال بيهجم عليه بهجمه بيقدر ان هو يثبته على الارض بالجليد. لو انت خالفت اوامري تاني فانا هسحقك مكانك. وملك شياطين اللهب بيترجى ان هو يسيبه لو ما شالش التلج ده من عليه، فالنار اللي هو بيمتلكها هتتفي وجسمه كله هيتجمد مكانه. والجنرال بيشيل التلج اللي هو كان حاطه عليه وبتوجه ناحيه البنت ديت، وشيطان اللهب بيحول جسمه كله باللهب قبل ما يموت. والبنت ديت بترجع لها الامل تاني وبتقول الزر كده ان الشيطان ده غلبان ويسيبنا نمشي. وشيطان اللهب بيقول له يا جنرال اللي المفروض ان احنا ما نقتلهمش هم 2 بس، الهدف وصاحب العين الشيطانيه. اي حد بعد كده مسموح لنا ان احنا نقتلهم عادي. البنت ديت الزر كده ان هي عندها قدره عشان تخليك ان انت ما تقتلهاش. والجنرال بيقول له لا ما فيش اي حاجه من اللي انت بتقوله ده، انا بس كنت عايز اجرب القدره الجديده اللي اداها للسيد لينغا. والبنت ديت صاحبه النصيب وبيوجه ناحية البنت ديت وبيفعل المهرة الجديدة اللي هو لسه مكتسبها من السيد لينغا وبيخليها تمتص الظلام اللي بداخله. والبنت في البداية ما بتكونش بتدعي ردة فعل، فشيطان اللهب بيكون مفكر ان هي ماتت. والجنرال بيقول له لا هي لسه ما ماتتش، هي اتحولت لشيطانة. وبالفعل البنت بتسعى وبتفتح عينيها وبيطلع لها عين تانية في نص دماغها، وده اللي بيكون صادم الشيطان اللهب جدا وبيقول ازاي تحولتها لشيطانة. والجنرال بيقول له ما تتصدمش قوي كده، فاي بشر انا بحولهم لشيطان بيبقوا عبيد طائعين عند السيد لينغا، وديت خلاص بقت واحدة من جيوش الشياطين. والبنت اللي اتحولت لشيطانه ديت بتنزل وبتركع قدام الجنرال وبتقول له يا مولاي اطلب مني ان انا اموت وهموت. والجنرال بيقول لها مهمتك الاولى ان انت تخش في وسط البشر وتعرفهم ان انت بشر زيهم لحد ما ننزل السيد لينغا للارض، وبعد كده هنبقى نستخدمك ونديلك اوامر تانية. والمهمه بتاعتك التانية اللي تتبلغي ان الاشخاص اللي كانوا معاك تعرضوا لهجوم من الوحوش وانت الوحيده اللي قدرت ان انت تنجو من الشياطين، ويلا دلوقتي انت لك في وجهتك. والعين التالتة اللي ظهرت في نص دماغها ديت بتتشال وبتنتلك من المكان على طول وبتتوجه ناحيه وجهتها الاولى. والشيطان اللهب بيقول له يا جنرال انك تحول البشر لشياطين دي قدره حلوه، ولكن انت هتعمل ايه بواحده ضعيفه زي ديت؟ والجنرال بيقول له انت فكر ان انا حولت ديت بس؟ لا، ده في الوفات من البشر اتحولوا لشياطين وبقوا تحت اوامرنا احنا، وكمان من بين اللي اتحولوا لشياطين دول مستيقظين وقوتهم بقت في حته تانية. واول ما السيد لينغا ينزل لعالم البشر فهم هيقدموا لنا المساعده بشكل كامل. ويلا بقى بطلوا رغي وخلينا نخش ونخلص المهمه بتاعتنا. وبيعد الوقت سريعا وبنيجي تاني يوم مع ريو والبقيه الساعه 3:05 الفجر بالظبط. وريو خلص تصليح الغلام ويوسكي بيقول قوه الغلام ده بتعدى مستيقظ من المستوى 30. ويوسكي بيقول له يا ريو هو فين تنما؟ والتنما بيقول له راح الورشه مع ابويا عايز اساله كام سؤال. ولما بنخش داخل الورشه بنلاقي تنما دخل عند الحداد، والحداد بيساله وبيقول له يا تنما هو انت سببت كام ضربه حاسمه للوحوش؟ وتنما لما بيفتح نظام البلوره الحاسمه المكسوره بتلاقي ان المعدل الضربات اللي هو ضربها 4 ضربات. والحداد بيكون مبهور بالعدد الضربات ديت وبيقول انك تضرب 4 ضربات حاسمه في الوقت الصغير ده فده هيكون نادر. وتنما بيقول انا حصل معايا حاجه اخيره في القتال الاخير ده، انا متشوق عشان اعرف الاجابه بتاعتها. انا لما فعلت البلوره الحاسمه المكسوره وضربت الضربه الحاسمه بتاعت الاخيره للوحش فانا دخلت في حاله غريبه، حسيت بقى ان انا كائن تاني خالص، كائن مبسوط وفرحان ومستمتع بالحاجه اللي انا بعملها ديت. والسؤال هنا هو ده اثر البلوره؟ والحداد بيبص له وبيشرح له كل حاجه حاسس بيها تنما لما دخل في الحاله الغريبه ديت. وتنما بيقول له صح، فكل حاجه انت قلتها انا حسيت بيها. والحداد بيقول له ده غريب، ده انت دخلت في حاله اسمها حاله الانسياب. وتنما ما بيكونش فاهم اي حاجه، فالحداد بيفهمه وبيقول له حاله الانسياب لما بتخشها ديت بتحول لشخص ثاني خالص، بتحول لشخص مركز في الحاجه اللي هو بيعملها دي بالظبط، وما بيحسش خالص بالوقت او الالم او اي حاجه تاني في العالم الخارجي. الحاجه الوحيده اللي مركز فيها على الاخر هو القتال اللي قدامه او الحاجه اللي بيعملها، زي مثلا الرسام لما بيخش في حاله الانسياب بينسى خالص العالم كله وبيركز بس في اللوحه اللي هو بيرسمها. او مثلا اللاعب لما بيخش في حاله الانسياب جسمه كله بيتحرك وهو ما بيكونش عارف يتحكم في جسمه. اما بقى المستيقظ اللي بيخش في حاله الانسياب فمش بس تركيزه اللي بيعلى، لا، كل واحده من الاحصائيات بتاعته بتزداد بمقدار 20 نقطه. والتنميه بيقولوا ده اول مره اسمع فيها الكلام ده، انا عمري ما سمعت الكلام ده قبل كده، حتى معلمي ما قالهوش ليا، وغير كل ده انا ما شفتش اي حد دخل في الحاله ديت قبل كده. والحداد بيقول له حاله الانسياب ديت مش اي حد يخشها، ففي شروط في الاول لازم تعملها عشان تخشيها، ولو الشروط ديت في واحده منها انت غلطت فيها فانت مش هتعرف تخش في حاله الانسياب، ومش اي حد يخشيها وما فيش حد يعرف يخشها بمزاجه. وانا دخلت الحاله ديت يا تنما بعد ما استيقظت بسنتين، وان انا اخش في حاله الانسياب ديت بعد سنتين من الاستيقاظ ده شيء نادر. اما انت بقى دخلت بعد الاستيقاظ بشهر واحد بس، انت حاله خاصه وحاله استثنائيه يا تنما. والحداد بيلاحظ اصلا ان تنما مش مركز معاه فبيزعل وبيقول له انت مركز معاه ولا مركز معاه ايه؟ وتنما بيبص لبره كده وبيقول له انا حاسس بثلاثه من الكائنات القويه جايين علينا. والحداد بيطمنه وبيقول له ما تخافش قوي كده، يمكن يكون المستيقظين المعلم من دول جابهم. وتنما بيقول في نفسه لا، دول مش مستيقظين خالص، اكيد دول وحوش كوارث.
فعشان كده بيخرج بره عشان يتاكد بنفسه، وفي باله بيكون مستغرب لان ازاي في لسه وحوش كوارث ثانيه وهو خلص الحاجز بالكامل ودمره. وبيفتح الباب ويخرج وهو مذعور، ويذكر ما بيشوفه هو قلقان كده فبيساله انت قلقان ليه؟ وتاني بيعرفوا ان في كائنات جايه ناحيتهم من ناحيه الغابه. ويوسكي بيقول له ازاي يا عم ما فيش اي حواجز ولا مسلات نزلت قريبه من هنا. وري بيقول له ما تخافش هو كده يتلمع، حتى انت لو كلامك صح وفي وحوش جايه علينا فاحنا خلاص صلحنا الغلام الحديدي وهو هيساعدنا في القتال وهيقتلهم كلهم لوحده. وفجاه بتلاقي الغلام ده مرمي وراه متدمر خالص ومتهشم، فكلهم بياخدوا وضع الاستعداد. يوسكي بيستدعي السلاح بتاعه وتنما بيفعل مهاره الرعد، وبيظهر لهم الثلاث وحوش اللي كانوا ظاهرين قبل كده، ملك الشياطين اللهب الاحمر، والجنرال الشيطاني من المستوى 87، والشيطان الابيض من المستوى 54. والهاله المرعبه بتاعتهم بتغطي كل المكان، وتنما بيلاحظ ان المنى بتاعتهم بتخرج بشكل مرعب اكتر كمان من الوحش اللي هو قتله قبل كده اللي كان بيعاني اصلا قدامه. واكتر واحد بيحس منه بهاله مرعبه هو القائد بتاعهم، هو الجنرال. الهاله بتاعتهم مسببه ضغط على تنما جديد، والجنرال بيقول لاتباعه انا اخش الهدف على طول واسيب لكم الحشرات دولت تقتلوهم عم اخرج. وفي واحد من الاثنين دولت بيمتلك العين الشيطانيه، اوعوا تاذوه، لو عملتوا له اي حاجه فانا هقتلكم. وهم الاثنين بيكونوا متحمسين على الاخر وبيقولوا ما تقلقش ما تقلقش، خش انت وهات الهدف اللي جوه ومالكش دعوه بالاثنين دول. وتنما ما بيسمعهم بيقول الهدف اللي هم جايين عشان هو ايدن. ويوسكي بيقف قدام الجنرال وبيقول له لو عايز تخش ناحيه الحداد فلازم تعدي على جثه الاول. وفي لمح البصر الجنرال بيكون عدى منهم هم الثلاثه من غير ما يشوفوه، وده بيصدمهم هم الثلاثه، ويوجي بيتجن في عقله وبيهجم عليه. والجنرال قادر ان هم يقتلهم هم الثلاثه بضربه واحده بس عشان ما يضيعش الوقت بشكل جدار جليد عشان يوقفهم ويعطلهم. ويوسكي بتلاقي ان الجدار الجليد ده طلع قدامه فجاه فبيهجم عليه بالسلاح بتاعه، ولكن الجدار الجليد ده ما بيحصلوش اي حاجه ولا بيتخدش خدشه واحده بس. وريو بيزعل يوسكو بيقول له يوسكي خلي بالك الشيطان الابيض جاي من وراك. ويوسكو بيكون مرعوب بس من الهاله اللي بتتدفق من الشيطان الابيض، وبيلف على طول وبيحط السيف قدامه عشان يصد الضربه اللي جايه من الوحش الابيض ده، ولكن السيف مش كافي ان هو يصد الضربه ديت كلها فبيرجع وراه وبيزق في الجدار اللي وراه. وتنما بيخاف عليه وبيكون متوجه ناحيته عشان يشوف هو حصل فيه ايه. وشيطان اللهب بيوجه ناحيته كره لعب وبيقول له الوضع اللي انت فيه ما يسمحلكش ان انت تبص ورا، ركز في اللي في ايدك ومالكش دعوه بغيرك. وبيجي معلم بمهاره من رتبه ايه طلقه الجحيم، وتنما بيكون مصدوم من القوه الجحيمه اللي جايه عليه ديت، فبيدي امر الريو ان هو يمشي من المكان ويبعد قبل ما النار ديت تقتلهم هما الاثنين. وبيفعل مهاره الجدار الجليدي الاسود وبيحطه قدامه عشان يصد المهاره ديت، وريو من خلفه بيهرب من المكان قبل ما النار ده يقتله. والطلقه الجحيميه ديت بتنفجر في ريو، واول ما الغبار بيتشال والنار بتتشال الطلقه الجحيميه ديت بتقدر ان هي تفتت الجدار بتاع ريو الى اشلاء، وكمان ايده الاثنين بيتصابوا وما بيقدرش يحركهم تاني وهما الاثنين بيتحرقوا على الاخر. والنظام بيطلع له بيقول له تم رصد مهاره من رتبه ايه طلقه الجحيم، فعلت مهاره المحاكاه الفائقه، تقدم التحليل بنسبه 1%. وتنما بتصدم كده وبيقول مهاره من رتبه ايه انا ممكن كنت اتفاداها بسهوله بموجه الرعد، ولكن انا وثقت زياده عن اللزوم في الجدار الجليدي قلت هو هيصدها. وشيطان اللهب بيقول انت مفكر ان السفعه اللي انت طلعتها ديت هتقدر ان هي تقف قدام طلقه اللهب بتاعتي؟ انت الظاهر عليك كده ان انت بتحلم يا ولد، يبقى غطاها حلو وانت نايم. وشيطان اللهب بيفتكر المهمه بتاعتهم وبيقول لا لو كان الشخص ده هو اللي بيمتلك العين الشيطانيه فانا هموت. واول ما بيبص على المستوى بتاعه بتلاقي المستوى بتاعه صفر ثابت، فبيرجع تاني وبيتحمس على الاخر وبيقول لا ده شخص من المستوى صفر، وحتى كمان سلالته ضعيفه على الاخر وما بيمتلكش خالص العين الشيطانيه، يعني انا هقتله دلوقتي وانا مستمتع. ولما بنرجع لتين ما بنتلاقيه بيستدعي الوحش الروحي بتاعه، وشيطان اللهب بيتحمس اكتر واكتر وبيقول بدل ما كنت احرق واحد هحرق دلوقتي اتنين. وانت مفكر يا ولد يا صعلوك انت لما تستدعي كلب زي ده هيقدر ان هو يقف قدامي؟ انا قلت لك قبل كده بغطيها كويس وانت نايم. وبيهجم عليه بطلقه النار زي الهجمه اللي فاتت من الرتبه ايه، حتى لو استدعيت 10 كلاب زي دي فانت برضه مش هتعرف تقف قدام طلقه الجحيم بتاعتي ولا تعرف تقتلني ولا تسبب لي خدش واحد بس. والتاني بيدي امر للكلب الموت ان هو يروح ويساعد الحداد ويقتل الجنرال. وشيطان اللهب كان موجه الضربه ديت ناحيه الكلب الموت، وهو بيتفاجئ لان بتلاقي كلب الموت خرج وتفادى الهجمه ديت بكل سهوله وكمان متوجه ناحيه الجنرال. وشيطان اللهب بيغضب على تنمو وبيقول انت مفكر ان انت هتودش. وشيطان اللهب بيقول انت مفكر ايها الصعلوك ان انت لوحدك وبيدك المحروقين ده اللي انت مش عارف تحركهم هتجدع عليا انا؟ وتنمو بيقول في نفسه انا لو فضلت اتظاهر بالضعف كده فهو مش نهايتها على طول والتحليل هيكون خلص، وانا همتلك مهاره بالتاكيد هقدر بيها ان انا اقتل الوغد ده. والتحليل بيوصل ل 36%. وتنمو بيبتسم كده وبيقول انا بس محتاج شويه من الوقت عشان التحليل يتقدم ل 100%، ولكن انا مش هطيق خالص ان انا اتقمص دور الضعف كده قدام الوحش الكارثي ده. فبيلقح على الشيطان اللهب وبيبدا يقول له كلام وحاجه كده مش ولا بد، وبيبدا يشتم فيه عشان يستفزه.
وبقول له شكلك عامل زي شكل عود الكبريت وانا هقدر اطفيك ايها الشيطان العبيط. والشيطان بيغضب على الاخر وبيطلعني على الكوت وبيقول له ايها الانسان الوضيع انت بتتجرأ انك تقول عليا ان انا عود كبريت؟ انا هوريك دلوقتي عود الكبريت ده هيعمل فيك ايه. وبيطلق عليه كرة الجحيم بس بشكل اكبر من الاول واقوى من الاول بكتير. انا هحولك لرماد دلوقتي ايها الصعلوك. وتنمى بيتفادى المهارة ديت وبيزود سرعته وبيفعل مهارة الرعد وبيقدر ان هو يتفاداها بالفعل من غير ما يتصاب باي ضرر. وتنمى بينقض ناحية الشيطان اللهب وبيقول شيطان اللهب ده من نوع ان هو بيطلق هامة بعيدة المدى وانا لو قربت منه فهيكون ده حلو ليا. وشيطان اللهب بيتفاجئ وبيتصدم لان بتلاقي تنمى ظهره قدامه في لمح البصر وكمان بيحضر له هجمة بالرجله. وشيطان اللهب بيبتسم كده وبيقول له انت سرعتك كبيرة ولكن انت برضه بالضربة الصغيرة بتاعتك ديت مش هتقدر ان انت تعمل لي اي حاجة. هو بيبتسم كده ابتسامته الشريرة وبيطلع الدرع بتاعه. درع مصنوع اصلا من لهب وتنمى بيديله بالرجل ولكن الدرع ده بيكون كفيل بها وبيقدر ان هو يتصدها. وتنمى بيقول درع ناري وبيحس بألم شديد جدا في رجله. وشيطان اللهب بيحضر طلقة تاني من ايده وبيبعتها ناحية ريو. وكمان الدرع الناري بتاعه اللي هو صنعه بينفجر في وش ريو ولكن ريو بيرجع لاخر لحظة وبيقدر ان هو يتفاداها. هو بيقدر كمان ان هو يتفادى الهجمات اللي كانت جايه عليه طلقات الجحيم وبيبعد بعيد وبينزل. وبيقول ازاي انا انسى حاجه مهمه زي ديت ان الوحش ده هو عاقل فانا ازاي اقرب منه المسافه ديت واهجم عليه بكل تهور كده. ووحش اللهب بيقول له انت بسرعتك ديت اكيد انت مش من المستوى صفري انت خدعتني يا ولد. ولما بنشوف تنمى بنتلاقي في حاله مزريه على الاخر ما بيقدرش يتحكم بغير بايد واحده بس في جسمه. ايديه الاتنين ورجله الاولى محروقين خالص وبايظين وهو مش عارف يتحكم فيهم ومع ذلك برضه تنمى بيكون واقف ومش خايف من اي حاجه. وشيطان اللهب بيقول له انت لسه واقف برضه وعايز تقاتل؟ الظاهر كده ان انت هتمتعني شويه يا ولد. وتنمى مستني لحد يوصل لحد ما يفرغ الصبر وبيكون مستني وبيعده بواحده واحده. وصل دلوقتي ال 81 وبنروح داخل الورشه مع الحداد وهو الجنرال وصل للحداد ودخل الورشه وبيقول له ايه الحداد ايدن انا سمعت ان انت صانع 3 اسلحه فريده و16 سلاح من النوع الملحمي. انت فدت البشر بشكل كبير وخلاص انت مش هتعرف تصنع اي حاجه تاني لان اجلك جالك لحد عندك. والحداد ما عندوش اي كلام يقوله فعشان كده بيمسك واحد من الخناجر اللي هو صنعها وبيهجم على الجنرال ده ولكن الجنرال في لمح البصر بيكون ثابت الحداد بالجليد. الحداد بيقول الجليد ده خلاص هيحطم جسمي اكيد بنسبه 100% فالجليد ده من رتبه ايه. والجنرال بيقول له ما تعافرش يا ايدن خلاص انت كده كده ميت. واللي موجود في نفس المكان في الورشه هو ريو واللي مستخبي وحاطط ايده على بوعه عشان ما يطلعش صوت والجنرال يسمعه. هو بيكون خايف ومرعوب عشان يطلع ولو طلع فهو هيموت. وهو واقف وغرقان في تفكيره ان هو يهجم ولا يقف في مكانه بتلاقي كلب البوم بتاعتين مظهر في المكان وبيهجم كمان على الجنرال بسرعه كبيره وسرعه مهوله. واول ما بيوصل ورا الجنرال بيشوفه وبيوقفه وبيجمده هو كمان بالجلد بتاعه. ومش بس كده ده بيرفعه فوق وبيهبده على الارض عشان يهمده وما يتحركش تاني. وبيغضب على الاخر من اتباعه بيقول الاوغاد الاتنين اللي بره دول انا موقفهم بره كده خيال مات ولا ايه. والحداد بيقول روح الظاهر كده ان التعزيزات جات. وريو قاعد وقرفان من نفسه على الاخر وبيقول حتى كلب المطمئن انت مش خالص لابويا وهجم عشان يحميه وانا ريو ابن ايدن خايف دلوقتي اخش عشان احمي ابويا لازما دلوقتي اخرج وانا ديل تنمى على طول. وبيفتكر ابوه لما قال له ان هو هيكون السبب في هلاك تنمى وبيقول اكيد تنمى لو مش في ايده اي حاجه بتعطل فكان زمانه ظهر بنفسه هو اللي وقف الوغد ده. وانا دلوقتي لو هاجمت فهو بالتاكيد الشيطان ده هيقتلني من غير ما يتردد. انا مش هسمح لده خالص انا هنقذ ابويا بنفسي. فبتيجي في دماغه فكره ان هو يجيب درع التنين ويستخدمه وبيخرج من المكان وبيروح ناحيه المكان اللي ابوه عن في درع التنين. والجنرال والحداد هما الاتنين بيحسوا بيه والحداد بيقول في نفسه اكيد ده هو ريو هو احسن حاجه عمل ان هو هرب من المكان وما هجمش عليه. ده حتى تنمى هو يوسكي لو هما الاتنين اجتمعوا مع بعض وهجموا على الجنرال ده فهو ما مش هيعرفوا يعملوا له اي حاجه. والجنرال ما بيخلوش يفكر كتير وبيبدا يشيله وياخده ويخرج وبيقول له خلاص انا عايز اخلص المهمه دي في اسرع وقت ممكن خلينا نروح بقى للقائد. وانا هسيب الاتنين اللي بره دول هنا عشان ينظفوا المكان ويقتلوا الاتنين اللي بره كمان. لما بنخرج بره بنتلاقي تنمى في حاله مزريه على الاخر وبيفعل الجدر الجليد الاسود على رجله اللي كانت محروقه خالص عشان يقدر ان هو يتحرك بيها. وبيفعل كمان موجه الرعد والشيطان اللهب بيهجم عليه بموجه لهب كبيره وتنمى بيقدر ان هو يتفاداها على اخر لحظه. والشيطان اللهب بيقول له انت عاند قوي يا ولد جسمك كله اتدمر وسرعتك بقت بطيئه ولسه برضه انت معافر وماسك في الحياه بس انا برضه هفضل معاك لحد الاخر خلينا نشوف تك هتخليك تقعد لحد امتى. وشيطان اللهب بيهجم عليه بمهاره اسمها اللهب القرمزي وتنمى بيتفادى هجمه ورا الثانيه وبقول استخدم المره دي الايد الاثنين وانا بواجه صعوبه كبيره ان انا اتفادى الهجمات دي كلها. وشيطان اللهب ما بيكتفيش ان هو يبعت هجمتين بس ده بيهجم عليه بعشرات الكرات اللهب وتنمى بيتفاجئ وبيكون مرعوب لان بتلاقي ان الكرات اللهب مغطيه من كل مكان
ونازله عليه زي الامطار وهو مش عارف يتفادى ايه ولا ايه، وبيعمل اللي عليه برضه، بيبدا ان هو يتفادى واحده ورا الثانيه، ولكن برضه عددهم كبير فبيتشنكل وبيقعوا وبياخد واحده في صدره وبيترجعوا ورا، والتحليل بيوصل 90%. وبعد كده وزنه بيختل وكل الهجمات اللي الوحش الشيطاني بعتها له بتسيبه بالفعل في جسمه كله، وتنما جسمه كله خلاص اتدمر على الاخر، والتحليل بيبدا يتقدم اكتر واكتر وبيوصل ل 96% لا 98%، وتنما خلاص بيكون اتدمر بالكامل وبيتفحم وجسمه كله خلاص هيتحول لرماد، واللهب بيكون ماسك في جسمه بالكامل. وبقول المشهد ده انا شفته قبل كده، نفس المشهد ده انا شفته قبل كده مع ابويا وامي، وشيطان اللهب بيضحك له ضحكه شريره وبيحضر له اخر هجمه وبيبعت عليه رصاصه اللهب القرمزي، وخلاص التحليل وصل 100%، واللي بينقذ تنما من الهجمه الاخيره ديت هي ظاهره اللوتس اللي بتطلع وبتحمي تنما، والهجمه ديت بتعديها وبتخطيها كأن ما فيش اي حاجه حصلت، وبتخبط في الجدار اللي وراه، ومن قوتها الجبل اللي وراه بيتدمر، وشيطان اللهب بيستغرب وبيتفاجئ وبيقول ايه اللي حصل، هي ايه البتاع اللي طلعت ديت وحمته، ولما بيخش داخل زهرة اللوتس مع تنما، زهرة اللوتس بتبدأ تشفي تنما وترجع جسمه زي ما كان، والنظام بيطلع له بلوك تعمل تحليل رصاصة اللهب القرمزي. حصلت على جدار الجليد الأسود المستوى الثالث، وتنما بيقول أنا كنت عارف من البداية إن أنا مش هكتسب مهارة جديدة، لأ الجدار الجليدي هيرتقي المستوى، وحالة الإحصاء بتاعت الجدار الجليدي الأسود من المستوى الثالث بتطلع. المهارة دي بتسمح لتنما إن هو ينشئ جدار جليدي على سطح الجسم باستهلاك المانا ويصد أي مهارة من الرتبة إيه أو أقل من كده، ولو وصلت أي مهارة من الرتبة بي أو أقل بالجدار الجليدي فالدفاع هيزداد بمقدار 15 نقطة، وحاليا الإحصائيات كلها زادت بمقدار 50 نقطة، وشفاء كامل للجسم، ومجموع الكل دلوقتي للإحصائيات 1520، وفي وقت صغير بس بيكون تلمت عليك بالكامل وجسمه كله رجع زي ما هو، وكمان المنى بتاعته اللي خلصت بتتجدد تاني، وتنما بتفاجئ ان الإحصائيات بتاعته زادت بمقدار 50 نقطة، لأن كل مرة كانت الإحصائيات بتاعته بتزداد 10 نقط بس كل واحدة، من دلوقتي كل واحدة زادت 50 نقطة مرة واحدة، ودلوقتي خلاص أنا معايا مضاد رصاصات اللهب، الدرع الجليدي من المستوى الثالث هيقدر إن هو يصد رصاصات اللهب من المستوى إيه أو أقل، وده هيفيدني بشكل كبير في المباراة ديت. وشيطان اللهب بيزعل وبيقول له يا الوغد هي اللي رصاصة اللهب مش عارفة تصيبك من ساعة ما البتاع دي طلعت، وأنا مش عارف أهاجم عليك أي هجمة، ولكن أنا برضه مش هستسلم، أنا هفضل قاعد معاك هنا لحد ما تخرج مني وبعد كده هقضي عليك. وبيخلص كلمة وزارة اللوتس بتبدأ تتفتح وهو بيفرح على الآخر وبيقول خلاص موت خلص على الأبواب، وبيحضر هجمة تاني من إيده وبيوجه يده ناحية تنما ومستني تنما يخرج من زهرة اللوتس عشان يبعت عليه، واول ما زهرة اللوتس بتتفتح وتنما بيخرج بيتفاجئ وبيتصدم لان بتلاقي تنما جسمه كله اتعالج تاني ورجع زي الاول واحسن كمان، وبيقول له ازاي جسمك من شويه كان الحروقات ماسكاه وما كانتش في اي حاجه في سليمه، انت ازاي قدرت ان انت تشفي جسمك بالسرعه ديت؟ وتنما بيقول له انا قلت لك قبل كده ان انا هقتلك وهعدي منك وهساعد الحداد ايدن، وغير كل ده انت فكرتني بحاجه في حياتي الماضيه انا ما كنتش عايز افتكرها، وانا مش هسهلك ده خالص، وهخليك تحس بنفس الالم اللي انا حسيت فيه من شويه، وكمان الالم اللي امي حسيته بقى قبل كده هخليك تحسه بالضعف. وبنظره مرعبه من تنما الملك شياطين اللهب بيقول له المكان ده هيكون قبرك انت لسبب واحد بس، ان انت ذكرتني بالماضي، ويا ترى تنما يعمل ايه مع الوحش ده، ويقدر ان هو ينقذ الحداد ايدن ويقدر يعدي من شيطان اللهب ويروح للجنرال. ده كله اكتر اللي هنعرفه في الحلقات الجايه، لو متحمس للحلقه الجايه انزل اعمل لايك واشتراك، والسلام على اهل السلام، سلام.